كل سنة في يوم عيد ميلادها بيبعت لها هدية تلفزيون بلازمة جديد. طب ليه بيبعت لها الهدية دي بالذات؟ وأساسا مين هي دي يعني؟ وقبل ده كله هو مين الشخص ده اللي بيبعت الهدية؟ ما تتلخبطوش، شوفوا الحلقة وانتوا تعرفوا الحكاية كلها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد حسين وحلقة جديدة من فيها حاجة حلوة. كتير قوي بنتعرض للإحباطات سواء بقى من ظروفنا أو من اللي حوالينا. المشكلة الكبيرة إن الإحباطات دي بيكون لها أثر كبير جدا علينا لو تعرضنا للتنمر أو الإحباط وإحنا لسه صغيرين أو أطفال. وفي الحالة دي بيبقى عندنا طريقين ملهمش تالت: إما بنستسلم للإحباط ونفقد الثقة في نفسنا ونعيش أي عيشة وخلاص ونمشي زي ما الأيام بتمشينا، أو ما نصدقش الإحباطات اللي حوالينا لينا ونثق في نفسنا ونتمسك بحلمنا ونقع ونقف ونكمل ونمشي ونتكعبل ونتوه وفي الآخر بنوصل لهدفنا. وبطل حلقتنا النهاردة اختار الحل التاني والطريق التاني لحد ما قدر يحقق أحلامه. بطل حلقتنا النهاردة هو الممثل الكوميدي والمؤلف والمنتج ومقدم البرامج الإذاعية والتلفزيونية ستيف هارفي. والبداية من أمريكا شهر يناير اللي هو طبعا شهر العظماء، متواضع أنا شوية يعني. في شهر يناير سنة 1957 في مدينة والش في ولاية فيرجينيا الغربية يتولد الطفل الأسود برودريك كروفورد في أسرة فقيرة جدا جدا. الأب شغال عامل منجم في مناجم الفحم اسمه جيسي هارفي، والأم اسمها إلويز بيرا وبتشتغل مدرسة يوم الحد بس. يعني من البداية كده أسرة فقيرة جدا ومن السود، وهو أصغر طفل في الأسرة دي المكونة من 5 أطفال غيره، يعني أب وأم و6 أطفال هو أصغر. ولما بقول من السود لأن لسه في أمريكا لحد الآن بعض الناس ضد التعامل مع أصحاب البشرة الملونة، يعني مش البيض. ويتربى الطفل برودريك في مزرعة كان هو وأهله عايشين فيها وعليها، يعني عايشين فيها وكمان الأكل اللي بياكلوه هو الأكل اللي بيزرعوه بنفسهم في المزرعة دي. ويبدأ يكبر الطفل برودريك ويدخل المدرسة، واللي هيتعرض فيها لتنمرات، يعني مش تنمر واحد، تنمرات كثيرة سواء على بشرته أو على مستوى الدراسي، لدرجة إن كان اسمه أو لقبه في المدرسة فا فوم، وده اللقب اللي زمايله كانوا مطلعينه عليه وبيتريقوا بيه عليه لأنه كان بيتلعثم، يعني زي ما بنقولها في مصر كده بيتهته ومش عارف ينطق كلمة فولكانو اللي معناها بركان. خلوا بالكم اللي مش عارف ينطق كلمة فولكانو هيبقى في يوم من الأيام ممثل على المسرح بيواجه الناس كل ليلة، وبعدها هتبقى برامجه من أشهر البرامج في أمريكا زي ما هنعرف بعد شوية. التنمر اللي حصل للطفل برودريك في المدرسة بسبب بقى لونه والتهتهة بتاعته استمر معاه، ومش بس تنمر من الطلبة، لا ده كان كمان تنمر من المدرسة بتاعته لما كان عنده 10 سنين وفي الصف الرابع الابتدائي. وقالت المدرسة للطلبة كل واحد يفكر ويكتب في ورقة كده هو نفسه يطلع ايه في المستقبل، وكل طفل قال أنا عايز أطلع كذا. وجيت دور على برودريك وكتب في الورقة اللي معاه إن حلمه إن يكون في المستقبل مذيع تلفزيوني. وتشوفوا مدرسته الورقة اللي كتبها الطالب برودريك وتنده عليه تقول له تعالى اطلع قدام الصف كله. طبعا بقى وهو طالع كان فاكر نفسه بقى هيتكرم وياخد نجمة من المدرسة، لكنه فوجئ انها بتسأله انت ليه كتبت كده كمذيع، عايز تبقى مذيع؟ وهو طبعا بسبب التلعثم بتاعه مش عارف ينطق ولا يتكلم. فتقول للمدرسة انت واقف قدامنا هنا ومش عارف تتكلم ولا تقول حاجة، تفتكر هياخدوا واحد زيك في يوم من الايام ويخلوه مذيع في التلفزيون؟ ومع الأسف يضحك زمايله من حلمه ومن كلام المدرسة، وكمان تضحك كمان المدرسة وتضحك جدا وتسخر منه كمان وتقول له انت عمرك في يوم من الايام ما هتبقى مذيع تلفزيوني بسبب انك اسود وكمان بتهته وبتتلعثم في الكلام. So when I wrote on that paper, the assignment was write on a piece of paper what you want to be when you grow up. I'm 10. I wrote I want to be on TV. That was that faith, the belief in things that you cannot see. I ain't see no way I could be on TV, but I wrote it down. I didn't know no better. I'm 10. I wrote it down. Teacher called me to the front of the class. I thought I'm going to get me a gold star because she had everybody stand and read their paper and their name. She called me to the front. I'm thinking I'm going up here to get a gold star. I ain't never had one before. This must be, my answer must have been really good. I can't tell you how wrong I was. That lady didn't call me up there
to give me no gold star. She called me up there to humiliate me. And when I got up there, that lady leaned into me. She said, why would you write something like this on your paper? First of all, why you called me up here? You know I can't talk. You already know I can't talk. And she just said, why would you write something like this on your paper? And I'm standing there. I'm trying to get it out. She said, who in this school ever been on TV? Who in your family ever been on TV? Who in this neighborhood ever been on TV? She said, look at you standing there. You can't even talk. How they gonna put somebody like you on TV? ادي اهو نضيف بقى عندك مشاكل نفسية زيادة على مشاكل وظروفه اللي المفروض تدمر الطفل نفسيا. يعني فقير وابوه عامل مناجم واسود وبيتهته، وبقى تريقة المدرسة كلها من الطلبة وحتى مدرسة الفصل بتاعته. الموقف بتاع المدرسة اتحفر في ذاكرة الطفل برودريك، وبدل ما يكون محبط ويسيب بقى نفسه للاكتئاب، كان الموقف ده من ضمن المواقف اللي حصلت له واللي لسه هتحصل له، كان ليه دافع كبير للنجاح، وكمان ليه علاقة وسر هقوله لكم بعد شوية. وتمر الأيام بقى بحلوها ومرها اللي كان مرها أكتر بكتير من حلوها، ويتخرج برودريك من المدرسة الثانوية سنة 1974، ويروح على جامعة ويست فيرجينيا ويدخل الكلية العمالية، واللي ما يكملش فيها دراسته ويسيبها ويروح بقى يشتغل شغلانات كتيرة قوي علشان يقدر يصرف على نفسه. اشتغل الشاب برودريك ملاكم لأنه كان بيلعب وبيحب رياضة الملاكمة، واشتغل بقى كمان عامل في محطة بنزين، واشتغل مندوب تأمين، وكمان اشتغل منظف سجاد وساعي بريد. بس كل الشغلانات دي ما اشبعتش رغبته وما حققتلوش حلمه اللي هو نفسه فيه انه يبقى مذيع تلفزيوني. بس استغل الشاب برودريك الفترة دي من حياته من الشغل انه يثقف نفسه كتير ويقرأ ويدرب نفسه كتير قوي انه يتخلص من العثمة والتهتهة اللي عنده، وكان بيقف قدام المراية ويدرب نفسه على الكلام والإلقاء. وما اكتفاش بس بموضوع المراية، لا ده قرر انه يقتحم المسرح ويقدم عروض كوميدية. طبعا زي ما بيقولوا المسرح ابو الفنون، لانه مواجهة مباشرة مع الجمهور، يعني مفيش بقى لا عثمة ولا خجل ولا كسوف. وفي المسرح بتاخد تقييمك فوري، يعني يا اما الجمهور بيتقبلك ويخليك بقى تكمل، يا اما بيرفضك وتنزل حالا من على المسرح. وبدأ الشاب برودريك يؤدي بقى عروض كوميدية اللي بيسموها في الوقت الحالي ستاند اب كوميدي في الأندية بقى الصغيرة، وعمل كده لسنين طويلة، ولكن محدش لسه يعرفه، بس هو مش بييأس ومكمل في طريقه. ويقرر الشاب برودريك انه يسيب الشغل اللي كان بيشتغل فيه، الشغل اللي مش ملبي له طموحه، ويبدأ يشتغل أكتر على نفسه في مجال الستاند اب كوميدي والعروض اللي بيقدمها في الأندية الصغيرة. في الوقت ده كان الشاب برودريك متجوز، ولما يسيب شغله تطلب زوجته منه الطلاق، ويسيب بقى بيته ويبقى بدون شغل وبدون بيت، ويقعد على الحال ده 3 سنين بيحاول وبيجاهد انه يبقى له مكان ومكانة وسط الناس. 3 سنين، هل كان بيمر عليه ايام يقول ايه اللي انا كسبته لحد الان وايه اللي انا عملته في نفسي ده؟ اكيد طبعا، بس برضه كان عنده هدف باصص له وعاوز يحققه. هل كان بيمر عليه ايام يأس وخوف واحساس بالانكسار والخذلان من زوجته واصحابه اللي بعدوا عنه؟ اكيد برضه، بس المؤكد ان الانسان اللي عنده هدف لازم يستحمل العقبات اللي هتواجهه في حياته لحد ما ربنا سبحانه وتعالى يوفقه ويديله على قد تعبه. ودي بالمناسبة قاعدة عموما، سواء اللي عنده هدف في الدراسة او هدف في الشغل او اي هدف في حياتك، لو توكلت على الله سبحانه وتعالى واشتغلت على نفسك كويس قوي وصممت على هدفك وتخطيت العقبات الكتيرة اللي هتتعرض ليها وهتتعرض لك في طريقك، اكيد ربنا سبحانه وتعالى مش هيضيع لك تعبك ابدا. طيب انتوا تعرفوا ان ال3 سنين دول الشاب برودريك كان مشرد، وزي ما بيسموهم هوملس، لانه كان عايش وبينام وبياكل في سيارته، ولما كان يحب يستحمى وياخد شاور كان يروح الفنادق ويدخل اعزكم الله الحمام ويبل المناديل ويمسح بيها نفسه. 3 سنين معاناة، بس 3 سنين شغل جامد على نفسه وتطوير مهاراته في الإلقاء في الكوميديا، لحد ما لقى إعلان عن مسابقة للهواة، وكان الوقت ده سنة 1985، ويقدم فيها الشاب برودريك اللي عنده 28 سنة ويقدم العرض بتاعه وكله أمل إن يفوز. وبالفعل يوصل الشاب برودريك لتصفيات جون ووكر النهائية للأبحاث الكوميدية سنة 1989،
ويفوز الشاب برودريك اللي كان بيتهته زمان والكل ضحك عليه، يفوز بالمركز الأول عن كل اللي نفسه كلهم واللي قدموا عروض معاه، ويبدأ تحقيق حلمه ويظهر على التلفزيون الوطني في أمريكا سنة 1990. وهنا بقى يبدأ الشاب برودريك اللي هيغير اسمه لستيف على اسم ممثل بيحبه، ويبقى اسم شهرته ستيف هارفي. يتعرف للناس بعد محاولاته الكتيرة دي اللي تعب فيها وشيء فيها سنين. ومن هنا هتبدأ بقى مهنة ستيف هارفي اللي هتخليه من أغنى وأشهر الشخصيات في أمريكا والعالم كله. لكن بالرغم من أنه بدأ يتعرف شوية إلا أنه لسه هوملس، مش معاه فلوس، لدرجة أن كانت هتروح عليه فرصة عمره لما جت له رسالة بريد صوتي على موبايله من المنتج تشاك ستون من شو تايم في قناة أبولو، وبيقول له فيها إننا احنا شفنا لك مقطع حلو عجبنا، ولو تقدر تعالى ليلة الحد في نيويورك تقدم عرض هناك. نيويورك سفر وطيارة، وبرودريك معهوش إلا $25 بس، وكان يومها يوم الخميس ولازم يكون هناك الحد، ما عندوش إلا يومين بالكتير علشان يدبر تمن تذكرة الطيران. طبعا حاجة صعبة جدا جدا بعد كل اللي تخلى عنه من صحابه وزوجته. ومش ستيف هارفي يبكي على الفرصة اللي ضاعت، وبيرفع تليفونه علشان يكلم والده، يلاقي بريد صوتي تاني بس من منتج تاني اسمه توم سوبل، بيقول له شفنا لك مقطع وعاوزينك في حفلة في فلوريدا ليلة الجمعة والسبت وهتاخد $300. ويبكي ستيف هارفي بس المرة دي من الفرحة، والأول مرة يحس إنه معاناته ومجهوداته طوال ال3 سنين اللي فاتت ما كانتش على الفاضي. وبالفعل يروح ستيف هارفي ويؤدي العرض الكوميدي بتاعه ليلة الجمعة والسبت، والمسرح كله يموت من الضحك ومن طريقته الكوميدية في التقديم وفي العرض. وياخد ستيف هارفي $300 وهوبا ويسافر جري على نيويورك علشان يقابل المنتج تشاك ستون إن يتفق معاه على عروض كوميدية كتير. ويبدأ بقى ينطلق ستيف هارفي ويقدم سنة 1994 برنامج يشتهر جدا اسمه Me and Boys، أنا والأولاد. وتيجي بقى نقطة التحول الكبيرة للشاب ستيف هارفي سنة 1996 لما يبدأ أول برامجه الخاصة الكوميدية في التلفزيون على الهواء مباشرة، بدون مونتاج، للشخص اللي كان بيتلعثم زمان، وكان اسم البرنامج The Steve Harvey Show. بس كان واخد فيه أجر بسيط، بس ما كانش هم ستيف هارفي الأجر بقدر ما كان همه إن يطلع حلمه للنور، وكمان الانتشار بين الناس علشان يتعرف أكتر. والفعل اشتهر جدا البرنامج بتاعه واشتهر معاه ستيف هارفي، واستمر البث البرنامج ده على الهواء مباشرة لحد سنة 2002. في الوقت ده ما كانش ستيف هارفي بقى مكتفي بالبرنامج التلفزيوني، لا ده زي ما يكون جعان نجاح، لأنه في نفس وقت تقديمه البرنامج اللي بدأ سنة 1996 لحد سنة 2002 اشترك ستيف هارفي وعمل فرقة من 3 ممثلين كوميديين زمايله، هم سيدريك وبرني ماك وويجلي، وعملوا ال4 برنامج سنة 1999 سموه 4-Man Brainstorming Group. البرنامج اللي عمل ضجة كبيرة وشهرة واسعة في أمريكا، حققوا منه أكتر من $19 مليون، ده غير البرنامج الإذاعي اليومي اللي أطلقه ستيف هارفي سنة 2000 وكان اسمه على اسمه برضه، وكان اسمه The Steve Harvey Morning Show. والبرنامج ده بقى نال شهرة كبيرة جدا جدا جدا. ستيف هارفي اللي كان في فترة من الفترات مش عارف يقول كلمتين على بعض، سنة 2005 كان بيمثل أفلام وبيألف وبيقدم برامج تلفزيونية وبيقدم برامج إذاعية وبيقدم عروض كوميدية، طموح مالوش حدود، وهدف كان حاطه لنفسه من زمان وهو عنده 10 سنين في صف رابع. كان دايما حاطط هدفه قدام عينيه وشاف الويل والتعب والشقة عشان يحققه. ستيف هارفي ما اكتفاش بكل ده كتب كتاب كان من أشهر الكتب واتباع منه نسخ كتيرة جدا جدا جدا، كان بعنوان Act Like Lady Think Like Man، تصرفي كسيدة وفكري كرجل. وتيجي سنة 2009 ويبقى ستيف هارفي اللي كان زمايله زمان بيتنمروا عليه ومش عارف يتعامل معاهم، أصبح في سنة 2009 ستيف هارفي هو المؤلف الأكثر مبيعاً للكتب اللي بتتكلم عن علاقات الناس مع بعضها وكيفية إدارة العلاقات دي ونجاحها. ستيف هارفي لحد النهاردة بيقدم برامج وواخد شهرة عالمية، ودايماً بيستضيف مشاهير وغير مشاهير كمان، بيناقش معهم قضايا كتيرة في إطار كوميدي. ستيف هارفي من خلال مسيرته اللي بدأها بتعب وتشرد وفقر حصل على جوائز كتيرة منها راديو أند ريكورد الوطنية،
وفي سنة 2012 انتهت رحلة ستيف هارفي اللي استمرت 27 سنة كممثل كوميدي ارتجالي اللي هو ستاند اب كوميدي، لما قدم آخر أداء له كممثل كوميدي في MGM جراند في لاس فيغاس. وطبعا بصرف النظر عن التلفزيون والأفلام، فستيف هارفي هو جزء لا يتجزأ من الراديو في تقديمه البرنامج الإذاعي الشهير اللي بيقدمه كل يوم الصبح، ده ستيف هارفي مورنينج شو، واللي بدأ بثه في سنة 2005 ومستمر لحد الآن. ستيف هارفي اتجوز 3 مرات وعنده بنتين توأم، براندي وكارلي، وابنه برودريك الابن، وابنه وينتون. ستيف هارفي اللي كان معهوش إلا $25 يسافر بيهم للفرصة اللي جات له في نيويورك، بقى يسافر بلاد كتيرة ويزور دول العالم وينزل ضيف على دول كتيرة. ستيف هارفي اللي كان في صغره بيتهته وفي شبابه كان مقر سكنه لمدة 3 سنين هي عربيته. ستيف هارفي ابن عامل الفحم اللي أبوه مات سنة 2000 بسبب مرض الرئة السوداء بسبب الفحم اللي كان شغال فيه، أصبح دلوقتي من مشاهير أمريكا والعالم ومن أغنياء أمريكا ومن أغنياء العالم، وثروته تقدر ب$200 مليون. خلصنا حلقتنا على ستيف هارفي. خلصنا ازاي وانا لسه ما حكيت لكمش عن الكلام اللي قلته قبل الانترو عن الست اللي بيبعت لها كل سنه تلفزيون بلازما في عيد ميلادها. عاوزكم مصحصحين معايا. الست دي بقى تبقى مين؟ الست دي تبقى المدرسه بتاعته اللي وهو عنده 10 سنين في الصف الرابع ضحكت عليه وقالت له عمرك ما هتعرف تحقق هدفك ولا يمكن نشوفك مذيع في التلفزيون وانت اسود وكمان بتتلعثم في الكلام. اهو كل سنه في عيد ميلادها بيبعت لها ستيف هارفي تلفزيون جديد هديه علشان تشوفوا عليه وهو مذيع ناجح بيقدم برامجه الناجحه. She didn't call me up there to give me no gold star. She called me up there to humiliate me. And when I got up there, that lady leaned into me. She said, "Why would you write something like this on your paper? First of all, why you called me up here? You know I can't talk. You already know I can't talk." And she just said, "Why would you write something like this on your paper?" And I'm standing there. I'm trying to get it out. She said, "Who in this school ever been on TV? Who in your family ever been on TV? Who in this neighborhood ever been on TV?" She said, "Look at you standing there. You can't even talk. How they gonna put somebody like you on TV?" So every Christmas, I send her a flat screen TV. Because I don't want her to miss me. I want her to see what God had done for me. I wanted her to see that no matter what she said about it. كده يبقى بجد خلصنا حلقتنا عن الممثل الكوميدي والمؤلف والمنتج ومقدم البرامج الإذاعية ومقدم البرامج التلفزيونية ستيف هارفي. ونيجي على فقرة القول المأثور واللي هتكون كلمة لستيف هارفي نفسه، نتكلم فيها عن النجاح وعن مين اللي مش لازم تشارك أحلامك معاه لأنه ممكن يسبب لك إحباط كبير. قال ستيف هارفي: تذكر أن النجاح ليس سهلا لكنه ممكن مع العمل الشاق والإيمان بالنفس. احرص على عدم مشاركة رؤيتك مع الشخص الخطأ. تذكر أن النجاح ليس سهلا لكنه ممكن مع العمل الشاق والإيمان بالنفس. احرص على عدم مشاركة رؤيتك مع الشخص الخطأ. خلصنا حلقتنا عن ستيف هارفي، ونصيحتي لكم في نهاية الحلقة انكم اوعوا تسمعوا كلام المحبطين اللي حواليكم. خلوا عندكم هدف وتعبوا واسعوا له، وواجهوا خوفكم وواجهوا عقباتكم علشان تنجحوا وتحققوا هدفكم وتعرفوا ان حياتنا فيها حاجة حلوة.